السلام عليكم خاوتي، اليوم دخلنا جيتور داشينغ وجيتور X 70 Plus. جيتور داشينغ خاوتي تاع 1.6 la 194. شوفوا essence خاوتي، ما فيهمش مازوت جيتور. الناس بزاف عيطوا لي قالوا لي مازوت، لا خاوتي ضم essence، ما كانش فيه مازوت جيتور خلاص. هذا خاوتي 7 بلايص la 150 chevaux 1.5 وهذا 1.6 194. ها عندنا les couleurs، هذا داشينغ وعندنا noir noir normal خاوتي تبيع، الله يربح على مولاه، ربي يربحه ان شاء الله. وعندنا هذا في ال noir X 70 Plus، هذا 7 بلايص خاوتي. خاوتي دابا نشوفوهم من الداخل، فيه les options بزاف خاوتي كنا نحكيو عليهم، les options ما يفضوش، sièges électriques كلشي. ها شو الطابلات تاع زيماش، ال volant ها الصالون احمر. هذا 7 بلايص خاوتي، ها 150 chevaux. هي نرجعو للداشينغ. داشينغ فيه 4 sorties كيما ثاني 4 sorties خاوتي، ب LED matrix. ها 4 فيه 4 sorties. هذا خاوتي داشينغ فيه 4 sorties وفيه زايد بال data show وزايد بال salon noir مكاسي بالروج. ها نشوفوه، ها data show خاوتي. ها هذا من خاوتي 2024 zéro compteur. وعندنا سي الي 480 ميغان berline 2023 carte grise صافية ماشية 9000. فيها les capteurs avant arrière، فيها ال xénon، فيها les antibrouillards كيف كيف، فيها les jantes alliage mains libres وال rabattable. وزايد لي خاوتي لا زايد هاد boîte auto وفيها ال toit وال frein à main électrique وال mode. ها ال climatiseur digitale، l'écran tactile وال cockpit. هذه ماشية 9000 150 chevaux صافية. وفيها خاوتي الكاميرا ثانية خاوتي. ال prix تاعها 480 ميغان berline 2023 150 chevaux ماشية 9000 carte grise صافية. ال prix تاعها 480. الموقع هو زناتي قالما، تليفون 06 63 74 78 98. مرحبا بكم خاوتي. 380 سياط ارونا 2021 carte grise صافية ماشية 32000. فيها les antibrouillards، فيها jantes alliage، l'écran tactile فيها ثاني l'écran tactile و charger téléphone ماشية 32000. essence خاوتي هذه essence. قاد الناس بزاف عيطونا نقول essence ولا مازوت، هذه essence 2021 كما قلنا صافية ماشية 32000. السومه تاعها 380. الموقع زاتي قالما، تليفون 06 63 74 78 98. مرحبا بك. اليوم دخلتنا جولف GTD 2024 zéro compteur gris nardo full option. هذه خاوتي مكانش حاجة ما فيهاش، تبعوني خاوتي تشوف. l'obstacle خاوتي، LED matrix، ال phares écolight في ال noir خاوتي، في ال noir شوف كيف في ال noir، و les antibrouillards d'origine خاوتي، جونطا في ال R و les sabots rouges، rétroviseurs في ال noir و l'angle mort، ال mains libres، ال rabattable، sièges électriques، ال volant chauffant، ال cockpit، l'écran tactile، park assist، éclairage d'ambiance، la sono، charger téléphone. هذا ثاني في ال noir خاوتي، ثاني option. ال data show كيما قلنا، ال rabattable، l'angle mort، ال mains libres، كلشي معمره. هذه full option، ال volant chauffant، sièges chauffants، ها ال cuir d'origine، الكوسانات يبردوا ويسخنوا خاوتي. هذه full option تاع الصح، هذه معمره ما كاينش حاجة ما فيهاش. نرجعوا ثاني فيها les stops écolight، deux sorties، l'attelage électrique. واش فيها الاخر خاوتي؟ هذه فيها ال roue de secours، هذه roue de secours وفيها خاوتي ها مع la sono، ها دوزانها كامل هنا. الموقع واد زناتي قالما، تليفون 06 63 74 78 98. مرحبا بكم خاوتي. اليوم دخلنا فيها الدوبلو ب 327. قداه ماشي هذا؟ ماشي 390 كيلو. تسمى خاوتي تسمى zéro compteur نبيعو هذا، تسمى zéro compteur. carte grise 24 باسم واحد صاحبي من واد زناتي. ماشي 392 كيلو. فيات خاوتي معروف، ما كانش تما اللي ما يعرفوش، بلا ما نهضروا التفاصيل واش فيش ما فيش، معروف خاوتي. 327 zéro compteur carte grise باسم طفل صاحبي من واد زناتي من هنا. الموقع زناتي قالما، تليفون 06 63 74 78 98. مرحبا بكم خاوتي.